السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحه؟ اش كتعاودوا؟ كي دايرين الوليدات؟ كي دايرين الوالدين؟ الحمد لله والشكر لله. انا جيتكم خلاو لي التعاليق شي اخوات قال لك الجديد زعما بلا صيف بلا والو، وانا كنحتفظ عليه في البرد. كيفاش غادي نحتفظ على الجديد؟ غادا ندير الجديد ونحتفظ عليه زعما بلا شمش بلا والو. غنديرو يضربوا الغربي كيف ما درت معاكم. انا غنوريكم الجديد ديالي كيفاش غادي ندير ليه. كاين الملح دائما، كاين القزبر القزبر الكارم هو هذا، كاينه الثومه، وكاينه التحميره، وكاين الخرقوم البلدي. انا ندير معكم المقادير. هنايا عندي واحد اللحم، عندي انا جبدته، هو ما خصوش يكون كونجلي، خاصو يكون اللحم الله جبدته داكشي، خدت القياس ديالي. وهذا اللي كيكون بحالكم مشحم وداكشي، اللي كيكون مشحم وداكشي كنديرو قديد محتفظ به في البرد. ها نتوما شي معلقه ونص تاع هذا تاع الكركمه، وهذه راس ديال الثومه مدقوق مع المليحه. ها هويا هذه الثومه والمليحه. عاد غنزيد الملح، مازال عاد غادا نزيد الملح ديالي. هذه التحميره حتى هي تقريبا شي معلقه كبيره ديال التحميره الحلوه. الفلفل الاحمر ايوا، وغنديروا تقريبا كلشي كنهزو بيدي حيت غنخلط بيدي. وهذا شي معلقه تقريبا ديال القزبر الكارم، كيف ما قلت لكم على حسب المقادير ديال اللحم اللي عندكم. ها نتوما، وهو كيبغي الملحه. ها نتوما غندير المليحه ديالي، هو كيبغي الملح لان طحنتها مع الثومه، طحنت الثومه معها الملح. هانتوما انا غنخلطو مزيان ونبيتو ليله ولا ليلتين، لان حنا البرد ولا عندنا والشتا ما عندوش فين غادي يكرم ليا. غادا نديرو في واحد البلاصه اللي فيها الهواء. ودابا في مثلا الشرج ملي كان عندي فيه واحد شويه ديال الهواء، غادي نعلقو. غنوريه لكم بلي غادي نعلقو هذا واخا بلا شمس عنده يومين، خاصو عين شف صافي. هانتوما هذيك العطريه تاعتي، لان الحيمه تعقله بحال كذا، حيت جاي العدس. كاين اللوبيا، كاين الحمص، اي حاجه كديري شويه منه. انا ملي جيت من المغرب راه درته، راه عندي، ولكن ديك الساعه كانت شويه الشميشه. دابا ما كاين لا شمس لا والو. قالوا لي الاخوات كيفاش كتحتفظي عليه؟ ديري لي قامتك وعلقيه عيكرم، ولكن عاد حيديه من التعلاق يومين. كي قلت لكم عين شف ماشي يكرم، ينشف. كتبقى فيه هاد العطريه تاعتو يومين. دابا في المثل انا غادا نغطيه وتبقى فيه هاد العطريه تاعتو بحال ما هكايا يومين. فين ما تبان لي شي فجوه نحطو عين شف، ما غاديش يكرم ليا، لان انا ما عنديش. كي قلت لكم دابا الشمس ما عندناش. الاخوات قال لك كيفاش كتحتفظي عليه بلا شمس؟ هذه عطريته كنغطيه ويبقى عندي بلي تبان لي واحد. دابا هنا يومين غادي يبقى مغطي يومين بهاد العطريه ديالو. هاد العطريه هذه كتبقى فيه يومين بحال ما هكايا، ونغطيه كيف ما قلت لكم. وتشرب هاد العطريه مزيان العمده على العطريه. بلي غادي يكون شارب عطريته انا غنزيد مازال واقيلا مليح، حيت ما غاديش نعلقوه بزاف وداكشي. هو ما غاديش يخنز لانني غنديرو في الكونجيلاتور ونحتفظ عليه في الكونجيلاتور ديالي وقت اللي بغيتو نجبد. راه بلي جيت من المغرب راه درت تقريبا واحد 4 كيلو ديال اللحم بقري. درت البقري حتى هذا راه البقري بحال ما قطعته طريفات. راه اي وحده راه كتقطعو، كتعرف كيفاش تقطع القديد ديالها. بحال هكا راه ما كاينش شكل اللي يشد معايا، كنقطع على راسي، كنقطعو بحال ما هكايا كيف ما شفتوا. دابا هذا كي قلت لكم غادي نغطيه. انا غنوريكم. غادي نغطيه بهاد الساشيات البلاستيك ديال الغذائي. نغطيه واحد يومين العمده على كيف ما قلت لكم على هذا على العطريه باش يشربها. دابا غادي نحطو عندي انا كيف ما وريتكم، غنحطو عندي هنا في الشرجم، حيت عندنا حنا البرد والشتا ولات والبرد. غادي نخليه بحال هكا باش ما يخنز ما والو، ما غنديروش في الثلاجه. غطيته بحال هكا وغادي نحطو في الشرجم برا، يبقى ليا برا. وغادي هذا بلي تبان لي واحد الفجوه، واحد الفجوه ما كايناش الشمس، صافي الشمس ما بقاتش غادا تكون، غادا تبان شي فجوه ولا شي حاجه.
غادي نشفو في الشرجم. كيف ما كنقول دائما نحطو في الشرجم واحد يومين ولا نهار ولا شنو، نحيدو. هذيك الساعه نخشي في الكونجيلاتور ديالي، نديرو في البلاستيكه ونخشي في الكونجيلاتور ديالي، ونبقى فين ما بغيت عديسه، فين ما كان شي لوبيا ولا شنو نجبد منه، راه كيكون بنين مزيان. مالك وليدي شوف قدامك، كي كنقول لكم كيجي بنين وكيجي زوين وكنحتفظ عليه. انا راه عندي على طول العام ماشي في العيد، والله العظيم حتى بلي جيت من المغرب وربي شاهد عليا درته، وهذاك اللي درت راه كارم دابا نوريه لكم. وهذا ما عنديش كي قلت لكم فين غادي يكرم. البنات قالوا لي كيفاش كديري ليه، قلت لهم انا غادي نجيب اللحم وغادي نشارككم معايا كيفاش كندير ليه بلا شمش. كيف ما قلت لكم على البرد يمشي في واحد يومين تقريبا بحالكم، فيها واحد النهار فيه الريح بحالكم يمشي ويجي عينشف صافي نخشي في الكونجيلاتور ديالي. راه بحاله القديد العادي اللي كيكون مشمش وكلشي كيجي بنين، كيعطي المذاق، كيعطي كلشي. كيف ما قلت لكم دابا البرد هذا جاي اللوبيا، جاي العدس، جاي الحمص، جاي الفول، جاي اي حاجه ديري داكشي القطاني. ما نقولش لكم كيجيو كاين عاوتاني باداز ديري في ديك سميتها في البلبوله، ديريه في الكسكسو، واخا يكون كاع اللحم زيدي جوج وحيدات من هادو، واخا عندك تقريبا اللحم ديالك على حسب العائله ولا شنو، زيدي جوج قديدات. ما نقولش لكم كيعود داكشي كيعود على مزينات، والله الا كيعود على مزينات. وخليكم معايا حتى نوريه لكم وهو ناشره يكون على البرد وداكشي، وبلي غادي نحيدو ديك الساعه راه غادي نخشيه في الثلاجه وغادي تشوفوا. وكيف ما شفتوا خوتي خواتاتي، هذا هو القديد ديالي اللي كارم بلا شمش. هانتوما كيف ما شفتوا هذا راه بلا شمش كيكرم بلا شمش. علقته يومين، جات واحد الفجوه ديال الريح وشديته وعلقته في الشارجم. كيف ما عرفتوا راه ما كارم ما والو، راه كي قلت لكم ناشف ناشف. ضربوا الريح حيت حنا عندنا الكز قاسي، الوقت عندنا قاسي صافي. وحيدته دابا غنديرو في بلاستيكه ونخشيه عندي في الثلاجه ان شاء الله. فين ما نبغي منه شويه نجبد منه بحال هكا. في المثل واخا يكون عندك اللحم، تكون عندك اللحم شاريه وشنو، ديري عا جوج سواكات بحال هادو. ما نقولش لكم راه كيعطي واحد البنه زوينه اللي عنده مع القديد واللي كيبغيه وداكشي كيجي على مزويناتو. زعما راه تا هو صحي احسن من داك اللحم بنادم يبقى على اللحم. هانتوما راه مع البرد الكز ماشي البرد، كاين عندنا الكز دابا هانتوما كيف ما شفتوا. وصافي وكندخلو دابا غادي نخشيه نيشان في الكونجيلاتور بلا ما يدار، حيت ما كارمش مزيان. وكيف ما قلت لكم ضربوا الريح ماشي مع الشمس، راه الريح ما عندناش حنا الشمس. انا كنعاود نقول هذا بلا شمس. الاخوات اللي طلبوا مني القديد وقال لك كيفاش كديري ليه بلا شمس وبلي مشيتي زعما درتيه وكل شيء، انا درت الاول وكرم ليا ودرته تا هو في الكونجيلاتور، وهذا اللي درت معاكم بلا شمس بلا والو. كيفاش كنحتفظ عليها هوايا، كنعطيه الكز كيبقى في الليل، كنعاود نغطيه بالميكا ونخليه دائما خارج 24 ساعه على 24 باش ما يخنش ليا. صافي دابا نيشان، دابا دخلته نيشان ان شاء الله غادي نديرو في البلاستيكه ديالو. هانتوما كيف ما شفتوا هو هذا دابا نيشان غنخشيه في هذا. شوف انتم راح ندخل من البرد، هانتوما كيبدا بحال مدير قاسي بزاف حيت عندنا البرد. صافي دابا غادي نخشيه في الكونجيلاتور ديالي ونحتفظ عليه. وهادو هما الاخوات كيف ما كنقول لكم تعاليق زوينه. وكنشكر الناس اللي مشاركه في هذه القناه كتدعمني وكتخلي تعاليق زوينه. وكنشكر حتى الناس اللي داخلين جداد يشاركوا في هذه القناه، يضغطوا على الجرس ويخليو شي كومونتير زوينه. واي حاجه بغيتوها في التعاليق خليوها ليا، وانا رقبتي سداده كيف ما دائما. وكنشكركم جزيل الشكر خوتي خواتاتي. وانا اللي بغيتوها مني انا نديرها لكم، اللي طلبتوها مني. هذا هو القديد ديالي اللي درت معاكم، راه خصو على العطريه كيف ما كنقول لكم مليحه. صافي هو هذا، وكنشكركم جزيل الشكر وتعاليق زوينه بحالكم. والى فيديو قادم ان شاء الله. شكرا.